زي ما بدأنا بالأستاذ عاطف الجندي هنختم بالشاعر الكبير والمبدع الكبير عاطف الجندي. وأي حد ما اتكلمش يسامحنا لأن الوقت احنا عندنا الوقت كتير وهم مستحملنا. يعني في نهاية هذا الحفل أود أن أقول هذه ليلة بالفعل من ليالي الشعر الجميل بحضراتكم وكل هذه الوجوه الكريمة التي استمعت واستمتعت بكل ما قيل. كل منا له لونه الخاص وكل منا له إبداعه، حتى ولو كانت كلمات بسيطة فإنها تصل إلى القلب لأنها بالفعل قتلت من القلب. ألف مبروك لسام الزعيري. وبالفعل يعني أنا بشجع، أنا راجل أهلاوي كما قلت، ولكن لا ضير في أن يقيم أي نادي رياضي أمسية ثقافية، هذا شيء جيد جدا. وده بعيدا عن الانتماء، على فكرة نص أعضاء الزمالك أهلاوية أنا عارف، وفي أعضاء في الأهلي زملكاوية. يعني عاوز أقول إن ده شيء وده شيء آخر. أما الشعر، أنا بالفعل كتبت قصيدة لأستاذة سهام الزعيري لأنها مش عارف أجبرتني، أنا حسيت إن أنا مجبر إن أنا أكتبها لكم هذا الحب لهذا الوطن من خلال الشعر. أنا لي 18 ديوان مطبوع، منهم ثلاثة عامية، إن شاء الله الديوان القادم لو في عامية يعني موجود في عامية هيكون في هذا في هذه القصيدة. لكن اسمحوا لي هقول حاجة بسيطة فصحى. على فكرة أحب الجمال، أحب الجمال وإن لم أنله، وأعشق سهم الهوى لم أسله، أكان الذي بيننا حضن ود أم الوهم صار بجنبي يلهو، أموت أموت بطعنة حسن وأرضى ولا أبغض اللوم مهما يقله، وأكتب للحب شيئا مثيرا وأجمل شعري ما لم أقل. أقول العامية عشان القصائد القصيرة هتاخدني والوقت. أنت مصرية بصحيح، أنت مصرية بصحيح يا سهام، يعني من آخر كلام يا سهام، يعني من آخر كلام الوطن ساكن وليدك، زي مين مش راح ينام، بين عيونك حلم نايم مستخبي، مصر أيما بالتمام، نخل وسط الريح تعافر للمقيم أو للمسافر، خيرها متخبي وسافر، مصر أستاذ علام، مصر أنتي والفراعنة كليوباترا وصوتها مغنى، يا مليك كل معنى الكتب مش راح تسعنا، لو حكينا للأنام قلب نابض بالسلام، ست مصرية بصحيح والكلام منك مريح، ست جدعة والكرم منك مليح، ست لو وزنوها يطلع قلبها واحد صحيح، قلب مزروع بالمحبة للبشر ما يستخبى، قلب موصوف من أطباء بالرضا واسع فسيح، يعني ما بيعرفش يكذب ولا يخدع، بالوفا نابض بالوفا نابض صريح، أنت مصر كل حاجة، أنت مصرية بصحيح، أنت مصرية بصحيح. يعني أنا بشكركم جدا وسيادة اللواء وسام هانم وكل الإخوة الحضور، كل نجوم هذه الليلة، كل سنة حضراتكم طيبين وأمسية موفقة. شكرا صالح شرف الدين الشاعر والأبدع. أيوة معاك. طيب تمام. الحقيقة احنا شاكرين ومقدرين لكم، وهنبدأ الاحتفاء بيوم ميلاد الأستاذ سهام الزعيري. بقول رجلك لما ناديت يا مصر فاتح قلب بنور العلم، أنا مجتهدي وكل أصحابي كلنا نهتف عاشت مصر، عاشت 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 مصر، قلت لك فاتح قلبي وعيني حبك والعلم يعليني، أحفظ بلدي وأحفظ ديني وكلنا نهتف عاشت مصر،
عاشت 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 مصر. جد لك امل في بكره كبير، بالعلم ارفرف واطير، وسماكي ابنيها قصور، وكلنا نهتف عاشت مصر عاشت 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 مصر. شكرا ليك وشكرا عم دهب، احنا تعبناك قوي النهارده. شكرا ليك، تسلم تسلم، ربنا يخليك.